مرة كنت مرضان وتعبان وحالتي بالبلا وعمال أعطس، بس لاحظت إن وأنا بعطس عيني بتقفل تلقائي، وده عشان في أعصاب مشتركة بين العين والمخ، ولو حاولت تعطس وأنت فاتح عينك الضغط هيكون كبير جدا على الأوعية الدموية اللي في العين، وممكن يعمل انفجار للشعيرات الدموية اللي جوه وتبقى بالمنظر ده. أما بقى لو حاولت تكتم العطسة فالضغط الكبير اللي أنت كتمته ده هيروح على قناة ستيكيوس وهيرزع في طبلة ودانك وربنا يستر، فعشان كده سيب الأمور تاخد مجراها، وأديك عرفت بتعطس إزاي.